بونجور لي زامي. عرفتي علاش ما تتفهمش الهضره ديال لي فرونسي؟ عندك جوج ديال الحوايج. اول حاجه تيزربوا في الهضره، هذه بصح هذه كاينه. ثاني حاجه كاين كلمات وتعابير تتشكل لا باز ديال لاغو، اي العاميه الفرنسيه. مثال واش، كاريمون، سي شيون، فاشمون، برانك، ان تروك دو اوف، بوغي، امبيك. فحدك تفهم هاد الكلمات غادي تقدر تفهم الهضره فين غادا وديشيفري المعنى. اي فوالا سي بارتي. واش هادي تيستعملوها بزاف الشباب في فرنسا، وهاد لو مو هذا فيان دو ليكسبرسيون عرب واش راك، تتعني واش راك يعني كي داير، كي سو ترادوي باغ كومون فاتو، كي داير. L'expression wesh est principalement utilisée par les adolescents pour se saluer. ودي تستعملوها بزاف les adolescents المراهقين اللي في فرنسا يعني باش يعني pour se saluer. wesh هي wesh راك un truc de ouf ou bien c'est ouf. c'est ouf بحال تقولوا شي حاجه ما دايراش، شي حاجه واعره ما كايناش. quelque chose d'extraordinaire, d'incroyable, etc. un truc de ouf يعني واحد البياسه باقا في ميكتا ما دايراش ما كايناش، بحال هذا المعنى هذا سي اوف، شي حاجه واعره انكرويابل. والله هذه هي كذلك تيستعملوها بزاف لي جون فرونسي وتتعني والله، يعني جو تو جور كو سي فري، انا تنحلف لك يعني والله هذا الشيء راه صحيح. جو تو جور كو سي فري. بينار بحال شي واحد مثلا تقولوا تيقلب على الساهله. ان بينار qui est tranquille et sans souci, qui se ménage, cherche à éviter les soucis, les fatigues et les risques. شي واحد اللي باغي يتقار وباغي يبقى هاني مع راسو تيقلب على السهله، هو ان بينار. نشوفوا مثال. J'ai trouvé un job peinard, pas de stress et en plus c'est bien payé. يعني لقيت واحد الخدمه بينار يعني هانيه و با دو ستريس وما فيها لا تعب لا صداع الراس لا والو، اي اون بليس دو سا وفوق من هذا الشيء مخلص مزيان. شيبي هي تتسرق، ولكن تتسرق شي حاجه صغيره. تنقولوا tu as chippé mon stylo je t'ai vu. tu as chippé mon stylo je t'ai vu يعني انا سرقتي لي الستيلو ديالي راني شفتك. شيبي تتعني سرقتي شي حاجه صغيره. بابوتي papoter يعني بحال تنقول نشوفوا مثال. j'aime papoter avec mes amis autour d'un verre de thé. j'aime papoter يعني تنبغي نهضر مع صحابي وحنا جالسين تنشربوا واحد الكويز ديال اتاي. papoter يعني تنقلقبوا الناب، تنهضروا تقلقي بالناب، هي papoter. une frangine هي une sœur، هي اختي، بحال تنقولوا بالدارجه الخوادريه une frangine. امبيك هذه جايه هذا الاختصار ديال امبيكابل. امبيك هي الاختصار ديال امبيكابل. تنقولوا مثلا هذه تستعمل حتى هي كذا في اوسط لي جون. لا فيديو اي امبيك، سيت فيديو اي امبيك يعني امبيكابل واعره. سو كوين اي امبيك، هذا البليصه هذه امبيكابل واعره. سو كافي اي امبيك، هذه القهوه هذه مخيره امبيك. فلانشي شوفوا مثال. quand je suis fatigué ma mémoire flanche un peu. من تكون عيان الذاكره مرات تنبدا ننسى. بهذا المعنى تنبدا ننسى، من تنكون عيان تنبدا ننسى. فلانشي بحال تنقولوا او تيهرب ليا الريزو شويه او فلانشي. ديبرويي هي تندبر على راسي ونديباني راسي. je vais me débrouiller انا غادي نديباني راسي. je vais trouver la solution tout seul يعني انا غادي نلقى الحل بوحدي، نديباني راسي ندبر على راسي. هي je vais me débrouiller au pied de la lettre يعني شي حاجه حرفيه. طبقت هذا الشيء اللي قلت لي au pied de la lettre يعني طبقته حرفيا. j'ai suivi la recette au pied de la lettre mais mon gâteau ne gonfle pas. دابا هادي تتقولها المراه، تتقول انا راه تبعت لا غوسيت، تبعت الوصفه كما هي، تبعتها حرفيا، ولكن الحلوه ديالي ما تنفخاتش يعني تخسرات. ان بوي تتعني هي شي قهوه ولا شي ريستورون تيكون عيان، يعني ان ريستورون دو موفيز كاليتي. اتر بلان بحال تنقولوا بالدارجه متمن، يعني شي واحد سكران. اتر سول. كاريمون هذه تتعني بالعاميه تتعني شي حاجه بزاف، في لاغو تتعني بزاف. سي كاريمون جينيال، شي حاجه
مخيره بزاف، واعره بزاف. كاريمون ابسون يعني ما كاينش هنا نهائيا. كاريمون إليغال ممنوعه نهائيا. كاريمون امبوسيبل، كاريمون امبوسيبل يعني ما يمكنش ابدا. كاريمون اناكسبتابل، كاريمون اناكسبتابل ما مقبولاش ابدا. كاريمون موفي خايبه بزاف. كاريمون موفي. سوبريمي كاريمون، سوبريمي كاريمون حيدها نهائيا، فورماتيها حيدها. il s'est bourré la gueule، il s'est bourré la gueule يعني شي واحد اللي شرب بزاف. il a bu trop d'alcool، il a bu trop d'alcool. il s'est bourré la gueule، il s'est bourré la gueule. هاد الكلمه ديال لا gueule تيستعملوها بزاف في لارغو. يعني انا تنقولوا عاوتاني كذلك ان armoire bourré de linge، ان armoire bourré de linge يعني واحد الماريو وواحد البلاكار مطرطق مدكس بالحوايج. on s'est bien marré هادي تيقولوها لي جون. on s'est bien marré يعني ونشطنا ولعبنا وفرحنا وضحكنا. on a bien rigolé، هي on a bien rigolé ضحكنا ولعبنا ونشطنا. on s'est bien marré، on s'est bien marré. MDR، MDR غادي تكتبوها بزاف فهادشي ديال الواتساب. MDR تتعني مور دو ريغ، قتلتيني بالضحك بهذا المعنى، قتلتيني بالضحك يعني هذا هو MDR مور دو ريغ. لول وكذلك في لونجلي تكتبوا لول. لي فرونسي تكتبوا MDR، لي فرونسي لي زونجلي تكتبوا لول LOL. هي قتلتيني بالضحك. كيفي يعني عجباتني بزاف، جو مو كيف يعني عجباتني هذه الحاجه عجبتني بزاف. كيفي. il n'a que de la gueule، il n'a que de la gueule يعني بحيث نقولوا بالدارجه فيه غير الشفاوت الهضري. il parle beaucoup mais il n'agit pas تيهضر بزاف ولكن ما خدمه والو. il n'a que de la gueule فيه غير الفم. il a une belle gueule، il a une belle gueule يعني شي واحد زويون. ما تيقصدوا لا gueule اللي هي الوجه، اما هي في الفرنسيه يعني الشرح ديالها لا gueule وهو داك لو ميزو ديال الحيوان، هو داك الفم ديال الحيوان او هذا. ولكن في لارغو تيستعملوها بالانسان والكلشي. il est beau، هي il a une belle gueule. se casser la gueule شي واحد طاح، شي واحد طاح على وجهه ولا se casser la gueule tomber طاح. la flotte، la flotte وهي la pluie. la flotte، la flotte تنقولوا il va y avoir de la flotte، il va y avoir de la flotte cette semaine. هاد السيمانه غادي تكون فيها الشتا. il va y avoir de la flotte cette semaine. il fait chier، il fait chier يعني il nous ennuie. شي واحد تيبرزط لك راسك تتقول il fait chier، عاتي مرضك، عاتي يصدعك بالمشاكل والتخربيق. باليك، باليك هادي تيقولوها بزاف لي جون يعني باليك يعني حيد عليا، حيد عليا، حيد عليا من هذا الشيء. هي نشوفوا الشرح ne pas s'intéresser à quelque chose يعني صافي بالك حيد عليا ما تهضر ليش على هذا الشيء. بالك تقولوا بالك. كاين عاوتاني بالك، بالك بحال تنقولوا بالدارجه بالك حيد من الطريق. je vous prie de faire attention madame ou bien monsieur يعني بالك حيد من الطريق او بالك الدارجه تتقال. يعني هاد الكلمات هادو جايين تيكونوا من الدارجه يعني سواء من الدارجه المغربيه او الدارجه الجزائريه. daron ou bien daron il y a le père ou bien la mère. daron. faire un prank، prank هو اللي ولينا تنشوفوه دابا فهادشي في اليوتيوب يعني المقلب. faire une mauvaise blague à quelqu'un شي واحد تدير ليه مقلب. prank، prank هادي بلونجلي. il a de la veine، il a de la veine يعني شي واحد عنده الزهر، الزهر عنده الزهر تيهرس الحجر. il a de la chance، il a de la veine يعني les jeunes دابا تيقولوا il a de la veine. tu as des places pour le théâtre، tu en as de la veine يعني واش لقيتي يعني التذاكر للمسرح، يعني لقيتي داك التيكي باش تدخل للمسرح، اذا راك عندك الزهر. tu en as de la veine عندك الزهر. tu as la frousse، tu as la frousse يعني تخلعتي. tu as peur خفتي وتخلعتي. je m'en fous، je m'en fiche يعني ما صافي ما نتسوقش لهذا الشيء او ما عندي سوق. peu importe، peu importe يعني الدنيا هانيه ما مسوقش، ما نتسوقش لهذا الشيء، ما كي طلعت كي هبطات. ان فوتوار، ان فوتوار
غادي تجي في سياق الكلام تنقولوا مثلا mon frère devrait ranger sa chambre c'est un vrai foutoir يعني الاخ ديالي خاصو يجمع البيت ديالو حيت ولا ان فري فوتوار يعني ولا ملون حيت نقولوا الجوطيه ان فوتوار غراف ou bien trop grave غادي تستعمل كذلك يعني في العاميه الفرنسيه très utilisé aussi à la place de très ou énormément فقد ما تيقولوا très ou énormément بزاف او تيقولوا grave ou bien trop grave c'est grave bien un mec ou un type كذلك تيستعملوا بزاف هاد لو ميك و ان تيب حيت نقولوا حنا بالدارجه خونا العشير سي ان غارسون و ان نوم يعني تيقولوها اما للراجل او واحد باقي صغير لو تيب ان ميك مسكين مسكين هي مسكين مسكين ما قد على تقول هذه فيان كذلك دو l'arabe c'est un mot qui marque la pitié يعني تشفق من ذاك الانسان تقول له مسكين مسكين هذه تتقال كذلك هي في لارغو يعني في ان فليك هو البوليسي ان فليك سي شيون يعني شفنا هذه المهم سو ميك اي شيون يعني سا مو ديرونج شي واحد اللي تيبقى شي صاحبك تيبقى يبرز لك راسك وديرونجيك هي تقول سي شيون هذا هاي مرضني وصافي ا بلس هذه هي كذلك تيكتبوها في لي ميساج ا بلس يكتبوها ا بلس يعني بحال تنقولوا مثلا حتى العشيه ونتشوفوا في العشيه حتى الصباح يعني سي اون انترجيكسيون كي سوتيليز لورسكون كيت كالكان انت تجي تفارق مع شي واحد تبغي تقول ليه بسلامه تقول ليه ا بلس او ريفوار ا بلو تار signifie que l'on reverra la personne à qui on le dit يعني راه غادي نعاودو نتشاوفوا بهذا المعنى هي ا بلس je dois vraiment y aller à présent je t'embrasse donc et je te dis à plus يعني دابا راه خاصني نمشي في حالاتي المهم انا نسلم عليك وتنقول لك نعاودو نتشاوفوا ا بلس